Yeah, I'm killing these niggas, I'm back in the city, these niggas don't want no smoke. The way I be dripping, I think your bitch feeling me, guess it's time to fuck your hoe. Back and be crazy, why niggas hating, huh? I guess I don't know. Niggas be capping, I ain't just rapping, that's that shit to get you smoke. Yeah, I'm killing these niggas, I'm back in the city, these niggas don't want no smoke. The way I be dripping, I think your bitch feeling me, guess it's time to fuck your hoe. Back and be crazy, why niggas hating, huh? I guess I don't know. Niggas be capping, I ain't just rapping, that's that shit to get you smoke. Yeah, she say she wanna fuck a nigga, bitch, I said it's sight. Fuck your baby daddy, he a bitch and he uptight. They can't fuck with me, I beat this shit, can't see the light. I thought you was saying shut the fuck up, tree of my. يو السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا كاع بخير وعلى خير. دونك فيديو جديد اليوم كما شفتوا في لو تيتر وفي لا مينياتور غادي نتكلموا على سياره سيات ليون اف ار. هاد لا سيات ليون اف ار اللي جبت اليوم سي اون فواتور روبروغرامي، دونك فيها روبروغراماسيون موتور. غنتكلموا عليها على الانتيريور، لي شونجمون اللي داروا ليها، وباش نقول لكم قبل ما نبداو دونك هذه هي لا فواتور لا بلو بويسونت تقريبا ديال لاشين من نهار دات هاد لاشين هادي. غنتكلموا على كلشي، شنو لي موديفيكاسيون، شنو درتي شنو ما دارش. قبل ما نبداو غندخلوا للانستغرام، ما تنساوش تدخلوا للانستغرام، غنخلي لكم دابا في الديسكريبسيون، غنخلي لكم في ليكرون، ونرجعوا دابا تو سويت غنجيبوا دغيا على الطوموبيل. يلا كيف ما كتشوفوا الطوموبيل على هذا الشكل هذا، هي لا فاس افون ديالها اللي غنجيبوا عليها دويره كلها باش تشوفوها من القدام الجناب. دونك هذا سي ان كوفرينغ. اول حاجه باش نبداو داير لها كوفرينغ بيكولير. لا فاساريير ديال الطوموبيل على هذا الشكل هذا. دونك هنا غنجيبو عليها دوره، ومن بعد غنتكلموا على حاجه بحاجه. جونط هاد لا فاس نوار. نبداو باللور السياسي ياك. يلا دونك انا شنو سكو جي رماركي عندك هنا هاد لي بو ديشابمون، هاد الديفوزور هذا عندهم ديامتر 11. هذا سي ان بار شوك ايرو. ايوا على هاد الشكل. بعد لي دو سورتي ديشابمون. دونك هنا قلتي لي عندك اون دومي لين، ما كاينش في الانترميديير و سيلونسيو، سوبريسيون d'intermédiaire, سوبريسيون دو سيلونس. هذا لي فيس ليفت. في فيس ليفت هادو بحال قلتي الفاز 2 ديالها ياك. فاز 2 وفيهم سينيال ديناميك. سيمي ديناميك. داكور سيمي ديناميك. اوكي. ندير لك الكونسمون. دونك لي فو ديناميك كيف ما كتشوفوا هما اللي كيمشيو على هذا الشكل هذا. هذا الكلوب ديالكم يا سي. دابا عندنا هنا سي لا باج انستغرام ديال لا فواتور. ام سي ار كودينغ ريتروفيت، هو اللي كيتكلف تو سكي ريتروفيت في هاد لا فواتور. طوار سي ان امبورتاتور ديال لي بياس اوتوموبيل. ديال لي بياس. كلوب هو سيت لي موروكو. اول بارتس تو سكي بياس سيات دوريجين. ا لوكازيون انت اللي مكلف بالسيت اول بارس ياك. المهم اللي خصاتو الدراري شي حاجه في سيات ليون اون جينيرال يبو لو كونتاكتي في هاد الانستغرام تو فيسر هادي ديالك، انت اللي كتجيري هاد الانستغرام هذا. الانستغرام سوا اول بارس ديريكتومون اول بارس. دخلوا عنده جيبوا عنده دويره اللي خصو شي حاجه في ليون في السيات اون جينيرال تو سكي دوريجين. دونك كديرها لي بيس دوريجين. داكور تري بيان. دونك كيف ما قلنا في الاول هادي سي اون فواتور كي ني با ستوك، بريباري ان ستاج 1. Stage 1 avec filtre sport Piper Cross, à 2000 lignes, au progrès bien sûr. Reprogrammation دابا فيها تقريبا قلتي لي 195 شوفوا 195 بالخير. هنا هاد سبويلر دوريجين لا؟ دوريجين وي. هذا دوريجين اف ار. دوريجين ايرو. هنا جونط ديال لانيفرساري اللي قربوا لهم. هادو دي جونط 18 ما كتخرجش دوريجين ب 18 لا؟ لا كتخرج دوريجين ب 18. هادو تاع انيفرساري اللي خرجت ديرنييرمون. هنايا سي اون بروتيكسيون بلاستيك دور، بروتيكسيون دي جونط. هنا لي اس ديال كوبرا ار برونز. Les étriers de frein repeint en rouge ou la d'origine? Les étriers de frein repeint en rouge bien sûr. هنا لي باتكاس دوريجين ديالها ما مبدليتش. ايرو. فوالا. هنا عندنا لي زيت، عندنا لي ديسك دو فران. بيرفوري. ديسك دو فران بيرفوري وما متطوبين كيف ما كتشوف على هذا الشكل هذا. دونك دي ديسك دو فران لي بلو ريزيستونط، احسن من الدوريجين، احسن لي دوريجين.
دونك كيف ما كتشوفوا هنا لي كوك دو ريترو ديال الكوبرا برونز افيك سينال ديناميك. ها هي كيف ما كتشوفوا هنا الديناميك هو اللي كيمشي بحال هكا. هنا اللوغو ديال اللي دار الوراق بين ديزاين. بين ديزاين هنا في اكادير في طونجي. طونجي داكور. وهنا لا فاس افون دونك سي اون فواتور اغريسيف ا مون غو تقريبا موديفيكاسيون فيت عندنا لو اس. قربوا ليه هادو في لي سبيسيال اديسيون كوبرا كيف ما قلتي لي هاد لو اس هذا. عندنا كتشوف كيما شفنا ديتيكتور. درنا انستالاسيون تاع البارك اسيست. فيها البارك اسيست في سيات ليون. انت ركبتيه وخدام عندك كلشي كتستاسيون البارك اسيست هو كتستاسيوني بوحدها. داكور. البارشوك افون ماشي دوريجين يسير ستي ليه شي حاجه زيده فيها لام. زايده فيها هاد لا لام هادي اللي هي هادي كتبدا من هاد لابارتي هادي لتحت. كتشوف عندنا كوم بروجي باش نديرو بارشوك كوبرا فيس ليفت كومبلي. داكور كي فا شونجي لو لوك كاريمون. مكنعرفاش واش فاز 1 ولا فيس ليفت. داكور. دونك بحال قلتي فاز 3 مخلطه ما بين فاز 1 والفاز 2 فيزيون. مزيان. دونك سي ان بروجي اللي تري سامبا تبارك الله الطوموبيل زوينه. دونك انا كنشوف كيش عندك لو سينيال و هذا سي لو كودين كي ايتي في بار نوتر بارتنير ام سي ار. دونك سي ان كودين كومبلي. بيان سور فيه بزاف ديال لي تروك تو سكي لا لوميير فيها لي سينيور اكسيتيرا. داكور. اوكي. ولي هادو يسون تانتي لي فار. لي فار تانتي. D'accord, donc fais à toi ouvrant. Ça change toi ouvrant et c'est. Oui. ماشي بحال الطوموبيل ما فيهاش طو malheureusement. دونك كيف ما شفتوا هذه هي لا بارتي اكستيريور. دابا غادي نحبس ندوزو لا بارتي انتيريور. فاحنا دابا في لا بارتي انتيريور كيف ما كتشوفوا دابا هنا هادي كيف ما كتشوفوا هنا فيها دونك تقدر تهضر لينا على هاد الانتيريور ياسر عندك هاد. هنا سي ان كوكبيت ديجيتال في 2. دونك كي ني با دوريجين دونك انت اللي زدتي هاد لوبسيون هادي. عندنا ليكرون ديال فيس ليفت ديال الفاز 2 فيس ليفت كتعني الفاز 2 ياك ياسر. فوالا مع ان بوست كي فول فيه جي بي اس فيه كلشي. يعني سي ان فول. عندي الانتيريور تاع كوبرا ار. هذا سايتي تو شونجي من هنا كلشي داكشي. كلشي هاد لا بارتي اون برونز هادي كيف ما كتشوفوا هنايا كلها سي ديال الكوبرا. لا بارتي لو في فيتاس. لي سياج ياسر عندك زوينين تبارك الله. لي سياج ايزون تيتي شونجي. عندنا دابا الكتريك. الكتريك كيف ما كتشوفوا افيك واحد الكانتارا كي سبيسيال. اكزاكتومون كولور ديالو. دونك هادو كوير الكونتارا. دونك هنايا دو كوير هنا الكونتارا. لا كولور جات مع داكشي ديال جات اكزاكتومون سا ماتش افيك هادو ديال الكوبرا. هاد لي بارتي اون برونز كيف ما كتشوفوا الطوموبيل اللي ايكيبي دان تو اوفرون. و لي سياج اريير سي لا ميم شوز هما فيهم كوير الكونتارا. كيف ما كتشوفوا الطوموبيل نقيه تبارك الله. هنا لا بارتي ديال الكوكبيت كيما كتبان لكم هنايا ديجيتال. كانوا انالوغ في الاول كي اون تيتي شونجي. هنا غادي نوريكم لي ديفيرونت فيو لي ديفيرون بارتي. هنا المود سبور ياك كيما كتشوفوا فول. هنا كتخليه في دونك هنا كارت جي بي اس عندك حتى هي. فول لينك. دونك هنا tu peux connecter التليفون ديالك ديريكتومون كيطلع في ليكرون. سي ان بوست اللي كيكون هنا كي ايتي شونجي كيكون فول اكتيفاسيون. داكور. فيه الوايفاي فيه كلشي فيه النافيغاسيون سيستم بيتس سونوريزاسيون بيتس سيات ساوند. سيات ساوند فيها موسيقى تبارك الله حتى هي زوينه ولكن مالوغوزمون ما يمكنش تسمعوا عليه لان كاين الكوبي رايت. دونك هادي سي اون بواط 6 كيف ما كتشوفوا. سي موتور 2 لتر. الضريبه ديال هادي ياسر 1500 درهم. داكور. لاسيورونس تقريبا لا بغيتي تاسيوري واحد التوريسك 8500 تبارك الله. هذا لي كاميرا سيرفيونس اللور قدام فيها حتى اللور 24 ديسك ديور المسائل ديالهم كلشي. هنا سور بيكور هذا ديال الفيس ليفت. ديال الفيس ليفت لو بوطون فيو كومباتيبل كوكبيت. كيجيش معاهم. داكور. بروشينمون غيكون لو شونجمون تاع لو بومون. نديرو تاع كوبرا اير الكانتارا. داكور. نوار
فيها افيك لو لوغو هنايا باش يكون واقع الكانطار. داكور تكمل ليها يجي مع لو لوك ديال الصالون. لا تبارك الله الطوموبيل ما شاء الله ما كاين ما يتقال. حتى لا بارتي كوندويت دابا اللي غنديرو الموتور عنده ما يتقال، الطوموبيل عندها ما يتقال في الطريق. اون فالي لا تيستي دابا ونرجعو معكم تو سويت. يلا حنا دابا في التيست ديال لا كوندويت. كيف ما كتشوفوا حنا دابا في الطريق طويله شويه، شوفوا لا بويسونس ديالها تبارك الله راه كتدفع. داكور دونك هنا مود سبور ديالها تبارك الله كتدفع. الاكسيلاسيون تبارك الله ما شاء الله. ما يمكنش تحسوا بهذا الاحساس هذا في الفيديو، ولكن كيف ما كتشوفوا هنا راه كتجر الطوموبيل، ولكن كما كتشوفوا كتدفع. دوزيام تبارك الله، تروازيام فيت في ما شاء الله. دونك هادي سي اون فواتور بروغرامي كيف ما قلنا، ونبدل لها حتى الفلتراير ياك. دونك تقريبا بحال قلنا ستاج 1 اي دمي، عندك الفلتر مبدل ستاج 1 بلس. فوالا اكزاكتومون. فيها روبروك، فيها فلتر، دونك كديفلوبي تقريبا واحد 195 شوفو. دونك هذا تو سكي جي تي دي ستوك وداكشي ما تشدش. هنا كاين واحد السيد قدامنا بغا يدوبلو ما قادرش. تبارك الله كتدفع، سمعوا حتى الصوت. تبارك الله. هي كتحط فيتاس ماكس اللي جديتي بها 240 كيلومتر 240. دونك كيف ما قلنا لي ا 3 2 لتر اولا لي غولف 7 جي تي دي صانا غيان افواغ. هنا باش مزيان عاوتاني بواط ميكا كتعاونك ثاني كتعاون في كاين جي تي دي اللي كنتروبروك بيان سور. بيان سور حنا كنهضروا على جي تي دي ستوك مثلا. ستوك ما غدير والو، ولكن روبروك لا، لان هي ديجا على باز فيها 184 ديال الخيل. دابا انا فاش كتشوف مثلا باش كتبان لك البويسون في الدوزيام مثلا بليس في الدوزيام اكزاكتومون سي نورمال. هي معروف عليهم في هاد لي ديبار تاع الدوزيام بزاف اليوم كتكون مجهده بزاف، كتعطي زاباتين سي نورمال. دفع تبارك الله. اللهم بارك، بياسه مليحه صافي قطع صافي حيت. خاصك دير ستير البلاصه اللي تختارها. هنا غادي نوريكم لوبسيون ديال البارك اسيست، سيتادير كتستاسيوني بوحدها مزيانه. كتاكسيوني لا مارش اريير كتمشي بوحدها. شقايق يديك هنا في ليكرون كتشوف لي كاميرا ديالها، كتشوف 360. هي فوالا لوبسيون ديالها كدور بوحدها، هي كتستاسيوني. دونك هادي سي اون اوبسيون اللي ما كايناش على باز في الليل، انت درتيها. بارك اسيست تيرميني. الله يسخر، اللهم بارك با ياسر. اللي بغى البارك اسيست يكونتاكتي ياسر، كلشي كاين ياك ياسر. الله يسخر. لا زعما هادي كيف ما قلت لكم في الاول، هادي هي لا فواتور لا بلو بويسونت اللي دازت لحد الساعه في لاشين. كنتمناو يكونوا دي فواتور اونكور بلو بويسونت، علاش لا. المهم سي ياسر كنشكروك بزاف، ميرسي بوكو خويا ياسر، شكرا على الوقت اللي عطيتينا. كيف ما كتشوفوا كانت هذه هي لا فيديو ديال اليوم. الا عجباتكم ما تنساوش ديروا لايك، خليو كومونتير عندكم شي اسئله، زابينا شي حاجه كيف العاده ما تنساوش تخلوا لنا كومونتير نجاوبكم على اي حاجه، ونقول لكم الى الحلقه المقبله وشكرا.